يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، تحب العفو فاعف عنا، تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا. اللهم اجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، وانصرنا على عدوك وعدونا. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وخرق بنيانهم ودمر ديارهم وفرق جمعهم وشدد شملهم ومزق جمعهم وسدد رميهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت وكيف شئت. اللهم انصر المجاهدين في كشمير وفي فلسطين وفي أفغانستان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر المستضعفين في كشمير وفي فلسطين وفي كل مكان. اللهم احفظ مساجدنا ومدارسنا ومراكزنا وعساكرنا وبلادنا. اللهم احفظ بلد باكستان. اللهم احفظ قادتنا وقادة المجاهدين. اللهم احفظ أمراءنا. اللهم احفظ أميرنا. اللهم احفظ أميرنا في السعيد. اللهم احفظ أبا طلحة. اللهم احفظ قادة
قادتنا وقادة المجاهدين. اللهم أنت ربنا وأنت خلقتنا وأنت هديتنا الإسلام. اللهم أنت ربنا ونحن عبادك ونحن عبادك ونحن عبادك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء ونحن الفقراء ونحن الفقراء، وأنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء ونحن الضعفاء، نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. اللهم ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وآمن روعاتنا وآمن روعاتنا واغسل حوباتنا وتقبل توباتنا. اللهم أخلص نياتنا. اللهم أعزنا ولا تذلنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، آثرنا ولا تؤثر علينا، زدنا ولا تنقصنا، أعطنا ولا تحرمنا. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا وارحمنا. أنت مولانا أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعتق رقابنا من النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا ورقاب إخواننا ورقاب أخواتنا. اللهم اعتق رقاب أزواجنا وذرياتنا. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم حرم وجوهنا على النار. اللهم حرم وجوهنا على النار. اللهم حرم وجوهنا على النار. اللهم ادخلنا
الجنة مع الأبرار، مع النبيين، مع الصديقين، مع الشهداء، مع الصالحين. اللهم يا رحمن يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا مالك يا الله، يا خالق يا الله، يا رزاق يا الله، ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا، ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث. اللهم إنك عفو، إنك عفو، إنك عفو تحب العفو، تحب العفو، تحب العفو. فاعف عنا، فاعف عنا، فاعف عنا، فاعف عنا، فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا من النار في شهر رمضان وفي ليلة مباركة. اللهم نبر قبرها في سيف الله منصور. اللهم نبر قبرها في سيف الله منصور. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولأمرائنا ولشيوخنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، وعلانيتها وسرها، وعلانيتها وسرها، وعلانيتها وسرها. اللهم رب ارحمهما، رب ارحمهما، رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس، اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس، اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من عذاب القبر وعذاب النار، ونعوذ بك من عذاب القبر وعذاب النار، ونعوذ بك من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، وأعيننا من الخيانة، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أنج إخواننا المسجونين، اللهم آت بهم سالمين آمنين عاجلين غالبين فاتحين يا رب المجاهدين. اللهم افتح لنا فتحا قريبا، وافتح لنا فتحا مبينا. اللهم يسر لنا سبلنا، اللهم سهل لنا أمورنا. اللهم أيدينا بروح القدس. اللهم تقبل منا جهدنا وجهادنا وأموالنا وأولادنا وساعتنا ودماءنا ورؤوسنا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا
وسجودنا. اللهم تقبل شهداءنا، اللهم تقبل شهادة إخواننا الذين قتلوا في سبيلك وفي كل مكان. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، ولا يعز من عاديت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله على النبي الكريم. الله